Chers élèves, bonjour. Alors dans cette vidéo, on va faire la page numéro 6, la page numéro 9, lexique thématique l'école. يعني المعجم المحوري l'école هي المدرسة. j'observe et je découvre. j'observe ألاحظ et je découvre وأشاهد وأكتشف. La rentrée scolaire. C'est quoi la rentrée scolaire؟ هو دخول المدرسة. Le jour de la rentrée scolaire est un jour de fête pour les élèves. يعني اليوم ديال دخول المدرسي هو يوم ديال بحال اليوم ديال العيد ديال الاحتفال بالنسبة للتلاميذ. Ils ont hâte de rencontrer leurs camarades. يعني متشوقين يتلاقاو مع الزملاء ديالهم. De jouer dans la cour ويلعبوا في الساحة. De découvrir leur nouvelle salle de classe وباش يكتشفوا الأقسام الجديدة الجديدة ديالهم يعني القاعات الجديدة ديالهم. Et de faire la connaissance de leurs nouveaux ou nouvelles professeurs وباش يتعرفوا على الأساتذة الجداد ديالهم. Et de leur directeur ou directrice باش يتعرفوا كذلك على المدير أو المديرة ديالهم. Une fois en classe, il lève la main pour écrire la date sur le tableau noir. هنايا هذيك باش يدخلوا للقسم كيهزوا يديهم باش ينوضوا يكتبوا لا دات يعني التاريخ في السبورة السوداء. Ils sont joyeux de retrouver cette craie blanche qui glisse sur leurs petits doigts. كيكونوا فرحانين باش كيلقاو داك باش يشدوا طابلو كري طباشير الابيض باش يبقاو يكتبوا تيبقى ينزلق على في يعني تحت الاصابع الصغيره ديالهم يعني باش يبقاو يكتبوا تيبقاو يعجبوهم الحال. Chacun choisit sa place sur un pupitre. يعني كل واحد تيختار بلاصتو فوق واحد الطاولة. Et recopie l'emploi du temps des matières à étudier sur son cahier de texte. كل واحد كيجلس فوق في بلاصتو وكينقل l'emploi du temps استعمال الزمان ديال المواد اللي غيقراها في الكاي ديالو في الدفتر ديالو. الوغ هنا جو مانيبيول اي جو ريفليشي اتناول وافكر. Quel est le titre de ce texte؟ شنو هو العنوان تاع هذا التكست؟ La rentrée scolaire الدخول المدرسي. Souligne les deuxième question. Souligne les personnes que tu rencontres à l'école. قال لك هنا غنسطر على الاشخاص اللي كتلاقى معاهم في ليكول. هما هادو كاين لي زيليف وكاين لي كاماراد لي زيليف تلاميذ كاماراد زملاء بروفيسور يعني الاستاذ او الاستاذه ديريكتور ديريكتريس المدير او المديره. Troisième question, qu'est-ce que les élèves recopient sur leur cahier du texte؟ شنو كينقلوا les élèves في الدفتر النصوص ديالهم يعني l'emploi du temps. L'emploi du temps استعمال الزمن. Alors cite trois matières de temps emploi du temps. عطيني ثلاثة ديال المواد من استعمال الزمن ديالك. Alors il y a les mathématiques, français, sciences, arabe, etc. Éducation islamique, etc. D'accord? Entoure le nom de deux éléments que l'on ne trouve que dans les salles de classe. قال لك هنا غندوروا على الاسم تاع واحد جوج العناصر اللي كنوجدوهم فقط في القاعة ديال او في حجرة الدرس. اذا كاينين جوج كاين لو طابلو ها هو السبورة و لاكري يعني طبشور او طباشير. D'accord? Alors je m'entraîne أتمرن.
La question 6. Complète les phrases avec le mot qui convient. يعني هنا قال لك نكملوا هاد الجمل بالكلمات المناسبة. عندنا الجملة الأولى quand je recopie un texte je joins mon يعني قال لك هنا عندما نقول واحد النص je joins mon écriture كنصايب كتابتي مزيان. داكوغ يعني غنديرو هنا on va mettre écriture. B je prends soin de mes يعني هنا يعني هنايا je prends soin de mes quoi de mes affaires scolaires يعني هنايا كنعتني بالاغراض المدرسيه ديالي يعني مثلا الكارطابل كنحافظ عليها الدفاتر ديالي تندير لهم الغلاف etc. alors c'est je garde ma propre comme je l'ai trouvé. هنا je garde يعني كنحتفظ على او نخلي لا كلاس ديالي نظيفه يعني نضيف كوم جو لي تروفي كيما لقيتها يعني ما كنفوتش مثلا الكاغي في الار فم ما كنكتبش ستيلو في الحيط اتسيتيرا. الوغ جو ميفالي يعني جو ميفالي هي اقوم مفهوم كنقوم يعني شنو دوك القدرات ديالي والمكتسبات ديالي دابا كنحاول ندير لهم التقويم ديالهم هنايا. écris des phrases avec les mots suivants يعني اكتب الجمل avec les mots suivants يعني عطينا واحد جوج الكلمات ونكتبوا بهم جمله. عطينا كلاس يعني la maîtresse reste dans la classe يعني المعلمه كتبقى في القسم مفهوم. عاوتاني اللي مبغاش يدير هادي يدير لوطر كلاس اي فاست مثلا القسم ديالنا فسيح يعني كبير او نوتر كلاس اي بروبر او القسم ديالنا نظيف مفهوم. لوسون هما الدروس لي زيليف اكريف لوغ لوسون يعني التلاميذ يكتبون دروسهم. داكوغ او مبقاش يدير هاد الجمله كيعطي الله ما يدار مفهوم. الوغ جو روتيان les mots utilisés pour parler d'un thème يعني الكلمات المستعملة باش كنتكلموا على واحد المحور constitue un lexique thématique كتشكل لينا واحد ما يسمى ليكسيك تيماتيك يعني هو ليكسيك تيماتيك يعني المعجم المحوري يعني تيكون عندنا واحد المحور مثلا الدخول المدرسي كنهضروا على التلاميذ الاساتذه المعلمين اذا هنا كنهضروا بصفه عامه على المدرسه هذا كيتسمى لو ليكسيك تيماتيك. داكوغ الوغ الاكزامبل لا رونتري سكولير الدخول المدرسي يعني عندنا لو بيرسونيل دو ليكول يعني دوك لو بيرسونيل يعني الشغيله في المدرسه شكون تيخدم شكون او فين شنو كنلقاو في المدرسه يعني الشخصيات اللي كاينين في المدرسه كاين لو ديريكتور المدير لي زونسينيون يعني المعلمين لي بروفيسور الاساتذه لي زيليف يعني التلاميذ لي فورنيتور سكولير يعني دوك يعني المواد ديال ماشي المواد دوك لي فورنيتور يعني الادوات المدرسيه لي كايي دفاتر لي كارطابل هما المحفظات لي ليفر الكتب لي تروس التروسات المقلمه لي كرايون الطبشور او اقلام الرصاص لي ستيلو هما اقلام ديال الحبر اتسيتيرا. داكوغ لي ليو اماكن في المدرسه عندنا المدرسه ليكول لاكور الساحه لي كلاس الاقسام لي بيرو المكاتب لي طواليت المراحيض لا كونتين المطعم اتسيتيرا. لي ماتيير ا ليتود يعني المواد اللي كندرسوها كاين لا ليكتور القراءه لا برودكسيون دو ليكري يعني التعبير والانشاء برودكسيون ايكريت لي ماتيماتيك الرياضيات لي سيونس العلوم لا غرامير اتسيتيرا لوطوغراف اتسيتيرا. الوغ نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي. تسناوني في لاباج نيميرو 10.